السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض قطعه ديكور في نص السقف. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خطين اتنين، خط طول وخط عرض، ونبدا نرسم مربع في نص السقف. المربع ده مقاسه هيكون متر 40 في متر 40. هتيجي على خط النص وتاخد 70 يمين و70 شمال، وتيجي على خط العرض تاخد 70 يمين 70 شمال. حددت ابعاد المربع، ببدا اوصل العلامات ببعضيها، ونبدأ نوصل علامين اتنين على شكل اكس من زاوية المربع لزاوية المربع، والعكس من الزاوية التانية للزاوية اللي عكسها. هاجي على خط الزاوية وابدأ اخد مقاس 12 ونص يمين و12 ونص شمال، يعني 25 سم. ال 25 سم بقسمها نصين على خط الزاوية، من بداية الزاوية ومن نهاية الزاوية. والزاوية اللي عكسها 25 بتقسمها نصين يمين وشمال على خط الزاوية، ومن نهاية الزاوية 25 سم بتقسمها نصين يمين وشمال على خط الزاوية، وبتوصل العلامات ببعضيها من بداية الزاوية لنهاية الزاوية، والزاوية اللي عكسها من بداية الزاوية لنهاية الزاوية. وابدا ارسم دايره في نص السقف. الدايره دي هتكون 30 في 30، هتفتح برجل على 15 سم وترسم دايره. نفس البرجل اللي انت رسمت بيه الدايره، البرجل ده هتزود فيه للخارج 25 سم وتعمل فتحه في الزاويه، تبدا ترسم دايره تاني. هاجي على كل مثلث من الاربع مثلثات وارسم الدوران بتاعه فقط زي كده. احدد لك الرسمه بالقلم التقيل عشان تكون واضحه معاك. ونبدا في مرحله تركيب الزاويه. طبعا احنا شغالين على سقف فلات، السقف من فوق مليان اوميج، فبنثبت في الاوميج عادي. هنبدأ نركب شرايح الجبس الداخلية بتاعت بيت الليد. الشريحة دي المقاس بتاعها هيكون 10 سم. طبعا مش هنقطع زيادة لأن السقف الفلات بالفعل موزون. هنبدأ نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس.
هنبدأ دلوقتي نمعجن شرايح الجبس الداخلية بتاعت بيت الليد. ونبدأ نقفل فلات. قفلنا فلات، هنرسم الرسمة تاني من اول وجديد. اول حاجة بنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خطين اتنين، خط طول وخط عرض. قسمنا السقف بتاعنا طول وعرض، هنبدأ نحدد ابعاد المربع تاني. في بداية الفيديو حددنا ابعاد المربع كان متر 40 في متر 40. هنبدأ نسيب مساحة لقيمة بيت الليد. المقاس ده هيكون 6 سم، 6 سم من اليمين و6 سم من الشمال. يعني هبدأ احدد مربع بابعاد متر 52 في متر 52. هاجي على خط النص وابدأ اخد 76 يمين 76 شمال. هبدأ اوصل على مين اتنين، من الزاوية للزاوية والعكس من الزاوية للزاوية. هنيجي على خط الزاوية. طبعا في بداية الفيديو كنا محددين 25 سم. ال 25 سم دي 12 ونص يمين 12 ونص شمال. هنسيب مسافة لقيمة بيت الليد اللي هي 6 سم. هناخد 12 ونص، نصها يمين ونصها شمال. على نفس خيط الزاوية من نهاية الخيط هتقيس 12 سم ونص، نصها يمين ونصها شمال. بنيجي على خط الزاوية التاني. من بداية خط الزاوية بنقسم ال 12 ونص نصين، نصها يمين ونصها شمال. ومن نهاية الزاوية 12 ونص، نصها يمين ونصها شمال. ونجيب خيط العلام ونوصل العلامات ببعضيها. طبعا احنا رسمنا دايرة في نص السقف. الدايرة دي كانت 30 في 30. فتحنا برجل على 15 سم. البرجل ده هنكبره 6 سم عشان نسيب مسافة لقيمة بيت الليد. وترسم دايرة. نفس البرجل اللي انت رسمت بيه الدايره ده هتزود في البرجل 12 سم ونص، نفس الفراغ اللي احنا سيبناه على خيط الزاويه، وترتكز في سنتر السقف وترسم الاربع دورانات على الاربع مثلثات زي كده. ونبدأ في مرحلة التقطيع. هنبدأ نركب الزاوية الخارجية بتاعت وش بيت الليد. هنبدأ نركب شريحة الجبس الخارجية بتاعت وش بيت الليد. الشريحة دي المقاس بتاعها هيكون 5 سم. ونبدأ في مرحلة المعجون.